السلام عليكم، كيفكم يا سنافر؟ أنا كتير اشتقت لكم. سنفوري الحلو، اليوم هو يوم الأحد. ما اليوم؟ رائع، الأحد. تاريخ اليوم هو رائع. برافو عليكم، رائعين. طيب سنفوري الرائع والمميز، بما انه اليوم الاحد هو اليوم الاحد، احنا متعودين ناخذ كل احد برافو حرف جديد. اليوم قبل ما ناخذ حرفنا الجديد بدي معكم نتذكر الحروف كاملة، علما بان اليوم رح ناخذ اخر حرف من حروف اللغة العربية. طيب يلا نتذكر مع بعض، اشوف مين الرائع والمميز. شو هذا الحرف؟ أوه برافو، اكتبوا بالهواء. إيه برافو رائع، اكتبوا بالهواء. أب بيضة، السوس، الجزر، الرمان، الدجاجة، التاج، الخروف، الموز، الصوص، الزيتون، الذرة، الثوب، الشمس، الحلوى، العين، الضرس، النجمة، الليمون، الغيمة، الطالب، القلم، الفول. رائع ومميز، برافو عليك.